غادي يكون هذا الفيديو تنظن قصير، حيت اصلا هادشي فايت دويت عليه في مواضيع اخرين اللي حتى هما نفس الفكرة ونفس داكشي، وعييت ما نعيا، عييت ما ندوي ونعيا وندوي ونعيا وندوي وندوي وندوي. غير هاد المرة هادي الشكال زعما ما كاينش سبب باش شي نوع ديال الناس يدويو في هذا ال plan هذا، حيت انا كيجيني مثلا كاين واحد النوع اللي مثلا غادي يتبع الموجه، وكاين واحد النوع اللي كيكون affecté بهاد البلانات هادو. ما كنتيش كتظن باللي انه غادي يدوي في هاد ال situation هادي، فهمتي؟ وفاش كيدوي راه تساوي كيضر راسو نيت عاوتاني، حيت زعما more affected على بنادم اخر اللي عادي اللي غير تيدوي هكا، ولا مثلا في ال social media وكذا وكذا. فمثلا كنا شفنا ال plan ديال انه هسبريس حطات انه كاين واحد تحقيق على دوك خوتنا ديال الكواليس، دوك الفيديو موراها تيبان ليا شي وحدين مثلا بحال كما قلت لكم شي وحدين ال pic ديالهم هي اجيال. شي ناس كنظن باللي الشباب هو صامت، باللي انه هذاك هو الشباب صافي. تنظن اخر version ديال الشباب حبست تما صافي، ما بقاو لا قوانين لا ideas لا والو، خاص مازال يتبدل الدنيا، حيت صافي صامت ضد الفكرة وصافي. هذاك هو تساوي الشباب، اي حاجة ضد هذيك تساوي ضد الدنيا، ضد society، والحياة خصها تحبس تما. السلام عليكم. ما هذا الهراء وبدلوا لها خا ونقولها كاع، ما هذا الخراء. قناة كواليس كاينه في يوتيوب، دايرة واحد البرنامج، قالت لك اول برنامج مغربي، اول version مغربية ديال ال blind dating. داكشي اللي كيديروه في راسهم ما داروا حتى شي واحد شي حاجة، وهذيك الطريقة ديال الهضرة وهذاك المستوى وديك l'anglais ديال السوق مخالطة مع شي دارجه ما هياش. هادشي كامل راه عار انه ينسب لهاد البلاد، وعار اننا نساندو هاد الطريقة ديال التفكير وهاد الطريقة ديال التصرف والطريقة ديال التمييع الخطيرة جدا. حنا كنبغيو اننا الانسان نعطيه واحد الكادر ديالو، حنا نختاروا على القرين. انا ماشي الموناليزا، الموناليزا تشوفها في المتحف بعد مني. الومه انه رجال الدين السياسي العامري الله يذكره بخير تكلم عن المسالة ديال الشيخه، اجبت مع او ضد العلاقات الرضائيه. انا مع بنادم يدخل سوق راسه، وفعلا انا مع بنادم يدخل سوق راسه. الحرية ديال كل واحد يدير اللي بغا، لان الله سبحانه وتعالى غيتحاسب معاه بوحده. انا ربي ما يتحاسبش معايا وهذوك يكتبوا لي commentaire، غيوقفني بوحدي ويقول لي فلان درتي ودرتي ودرتي ودرتي. انا حياته هذيك يدير اللي بغا. واش حنا شنو خاصو يهاجر باش يكون على حقيقته؟ ما يمكنش. اللي بغى يمشي للجامع يمشي للجامع، اللي بغى يمشي للبار يمشي للبار، اللي بغى العلاقات الجنسية خارج اطار الزواج يديرهم، اللي بغى هاد المسائل هادو. انا كنقول فيما يتعلق بالحياة ديال الناس بصفة عامة ما عنديش ندخل فيهم، وما عنديش ندافع على شي طرح اللي يجعل اننا نمشيو نزيروا بنادم نديروا. كيبان لك عاوتاني واحد ال plan ديال الحقوقيين حتى هما ضد دوك خوتنا ديال الكواليس، حتى انا shocked. ولكن واخا هكاك حقوقيين حتى هما boomers، ولكن فاش كتجي تشوف الروابا الديب الاخر ما عرفتش rappeur حيت ما تسمعش ليه واش بوب ولا، المهم مؤخرا ولا ممثل نسميوه ممثل ونزه. داكشي ما كيروبريزونتيناش حنا en tant que مغاربة. Oh brother, this guy stinks. Signaler la chaîne, ce contenu ما عجبناش. My disappointment is immeasurable and my day is ruined. كان خاصك تشد، كنقولش لك ما تشدش، تشد. تحية للبوليس من هذا المنبر، كانوا كيضربوا حتى البوليس، ولا كان البوليس عندك مشكلة ما عنديش مشكل. هذه جهاز امن، هذه جهاز امني سالي. علاش تجيب جهاز امن؟ البوليس علاش؟ باش تعرف عندك عقده، باش تعرف عندك مشكل، انت عندك مشكل مع المؤسسات، انت ربي فتحك والله ما سحبتي نزتي. فاش هنا تتشوف تتقول اشكال، فهمتي؟ Freedom of speech، rappeur ولا مثلا غير مغني، مشكلة ياك. الا كنتو عقلتو علاش قلت لكم فايدوت على هادشي، هي في فيديو ديال على ود طوطو كنت وقيلا دخلت حتى الياس المالكي فين قال شي حاجات، وكنت دويت على داك الفيديو على ابو خلال وعلى طوطو وعلى ال plan ديال family friendly content، وباللي بنادم كيفاش كيشوف things وال arguments اللي كيعطيو باللي انه حكاو الواد خاص الدنيا تكون بواحد الطريقة حيت انهم عندهم ولادهم. انا مالي واش دابا حنا خصنا نعيشوا في society بلاصة انه تكونترولي ولدك. Imagine غادي وتقول لا حيت انا ولدي ما بغيتوش يتبلى، ما خاص حتى واحد يكمي في الزنقة، نديروا قانون ديال انه على ود ولد واحد خونا. المهم هادشي تندوي عليه بزاف في داك الفيديو. كاين فيديو اخر ديال 490 حتى هو اللي كندوي على ال plan ديال الحياة، ديال انه فاش كيكونوا شي laws automatically داك بنادم تيحس بلي انه خاصو يدير شي حاجة ضد سميتو. مثلا بحال ال plan فاش كيشوف شي حد قدامه دار شي حاجة، مثلا بحال هذاك اللي كان غادي لدارو هو والساطه ديالو ولا ما عرفت مرا، المهم حنا ما عارفينش واش كاع الساطه ديالو، غير بنادم الحياة شاف واحد مع وحده تساوي غادو داخلين يديروا شي حاجة، تلاقاو معاه سلخوه تحاموا عليه. شنو خلاهم يديروا هكاك؟ حيت من غير انهم فكرة ولا الايديولوجي ديال انهم تيديروا شي حاجة اللي ضد داك خونا، زعما ديك الحاجة اللي كيدير داك خونا خايبة مثلا، واخا هما مازال ما عارفينش. Even though في الشريعة تيقول لك بلي انه خاص الشهود وخاص حتى يكون بدا شي حاجة تطرا، ولكن هما عاوتاني الفكرة ديال انه الحياة شي وحدين كيفاش تساوي حرام، تساوي حرام حرام حرام، وكيفاش كيصيفطوا في الافكار لبنادم. سابقا عندنا فتوى تحريم نقل الدم، كم انسان مرض واحتاج دما؟ لا والله حرام. ليه؟ تدري وش حجة المفتي انذاك؟ أن الدم ملك لله وليس ملك للإنسان، فلا يجوز التبرع به. المال ملك لله، الأرض التي أشتريها ملك لله وأتبرع بها للأوقاف، لماذا لم تفتوا بهذا الأمر؟ كان فتوى تحريم زراعة الكلى، هذه الفتاوى في 1970 و80 90، تحريم البنطال بال90 96 صدرت، المرأة تلبس بنطال حرام تشبه بالكفار. كيف كان حرام؟ أنا الإثما إذا فعلته فجأة أصبح حلال، لا عادي. وهي كتقول لا، وراه هذا الحديث هذا راه شوية مختلف على هذا الشيء ديال العلم التجريبي اللي وصل ليه العلم الان، العلم اللي يتعارض مع الوحي ويكون الوحي صحيح فصيح صريح، ما علم ما والو. باش نجيك من الاخر، وحتى لو كنتن مستقيمة حذاري ما خلا رجل بامرأة الا كان الشيطان ثالثهم، لان الطبيعة ستخلو بالطبيعة وتشتعل النيران. صافي. ونبتغي رضاه سبحانه وتعالى ونسعى اليه بالليل والنهار. فنحن بحمد الله تعالى سنظل كما كنا، القضية واضحة. So دابا مازال في ال plan ديال انه غير كاين واحد اللون تساوي انه داك بنادم تيشوف ديك الحاجة خصو بعض المرات تنوض يدير شرع. كما عاوتاني مثلا فاش كيشوفوا شي واحد مثلي تيسلخو عاد تيعيط البوليس. نفس ال plan عاوتاني فاش مثلا كان طرا شي plan في مراكش، كان واحد تنظن دار كسيده وجاو تبعوه، ودين فاش شدوا البوليس الدوكسا، هادشي راه تشد وعاد الدوكسا ما عرفتوش la carte ولا ال permis ديالو، وكانت كتبان فيه العسكر. المهم كان cross-dresser تنظن ولا مع transgender، I don't know. وعاوتاني كاين حتى فين كيت apply هاد ال law، مثلا فين مثلا غتطبق شي قانون بحال هكا، فانت تساوي indirectly كتعطيهم واحد الفكرة ديال انهم الحياة عندهم الحق ولا داكشي ديالهم هو اللي بصح. وبطبيعة الحال هاد البلانات تيبينوا باللي انه هذه هي الطريقة اللي خاص ال society تكون وكذا، ونهار تدير مثلا ضد داك بنادم كينوض لك. حيت مثلا دابا مؤخرا انا صراحة نشوف مثلا في ال social media ديال انه بنادم من غير ال plan ديال بدا تيقول لك غنهبطوا نديروا شرع يدينا وكذا، هادشي بدا تيبان لي اكثر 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 صراحة. انا ما عرفت، تيجيني انا بنادم برهوش مازال صغير وتيكون شوية extreme ولا بزاف extreme، حيت انه فاش كتقول دوك الافكار هادوك. ولكن كنظن باللي انه من بين المشاكل اللي كيخليو بحال هاد الافكار هادو يبقاو هو انه مثلا ال preservation ديال هاد ال laws هادو، ديال انهم كتبقى تخليهم بحال هكاك. وعندك هادوك الحياة اللي مثلا بزاف ديال الحاجات كيطراو في هاد الاواخر هادو، وتيبان لك باللي انه الحياة ديما they get away with شي بلانات اللي كثر مثلا، فهمتي؟ حيت مثلا الا شفتي هادشي ديال المدونة اللي طرات مؤخرا ونايضين الحياة تيدوي وتيقولوا شي حاجات اللي زايدين النغزه وما كاينش اللي يدوي معاهم ولا ينوض الاتجاه ديالهم وكذا. فنهار غادي نشوف الدين تقاس ليا ولا ما بقيتش عندي، ما كنحس بانني في داك الدين كنمارس الحرية ديالي ولا كنحس غادي تقاس، غادي نخرج كاع داكشي اللي عندي، كاع الطاقة اللي عندي غادي نخرجها. وما تلوموش هذوك اللي كيمشيو كيديروا داكشي اللي كتقولوا نتوما ارهاب، ما تلوموهمش، يعني راه نتوما اللي كتستفزوهم وانتوما اللي كتجبدوهم، ترى الضغط يولد الانفجار. علاش عطيتيني الدواء ديال المعدة وانا فيا الحلاقم؟ الا كان هذا غير مخلوق وما قدرتيش انك تسولو حيت هو قاري وعارف اش كيدير، فما بالك بالخالق سبحانه وتعالى. خلاصة الامر هذا دين ودونه رقاب، ولن تاخذنا في الله لومة لائم. واش كنخلقوا حنا شي فوضى؟ 2 seconds later. راه المسلمين المتدينين راه قوة في هذه البلاد، راه غتنوضهم عليك، كتهيجوا عليك. وانا اش كندير دابا؟ انا دابا داكشي اللي ما بغيتي هو اللي كندير دابا. انا هو الناس خاص يعرفوا باننا كنتحاربوا والناس خاصهم ينوضوا. والله سيدي تنوضوا حرب في هذه البلاد هذه، تنشوفوا شكون اللي ينتصر، واش الدين ولا الباطل. في الاخر نعطيكم واحد المثال بين الجهة والجهة، ف automatically منين كتبقى تطبق على واحد الجهة وواحد الجهة لا، فما كتقادش الامور بطبيعة الحال. واخا في الدستور تيقول لك بلي انه ما خاصش يكون فرق بين هاد الديانة ولا هذا ولا هذا ولا هذا ولا هذا، حيت في الاخر راك كل واحد individual وكل واحد كيخلص taxes ديالو وكلكم سواسية اصلا. وبعدا بالنسبة للحياة راه واخا ت apply زعما باش يتهدنوا ولا شي حاجة، راه it's never enough وعمرو يكون enough، حيت اصلا من البداية ديال اصلا الفكرة ديالهم هو انهم هاد ال laws اصلا راه ما هماش، هما باغيين الشريعة في المغرب، هما باغيين الافكار ديالهم يطبقوا في المغرب. يعني واخا ت apply هاد الفكرة ولا مثلا ها انت كاع قلتي ما تبقاش هاد المدونة اللي دابا نايضه عليها هاد الكيرة زعما انه دير الخاطر وكذا، فهما اصلا كاينين شي قوانين اللي مازالين وتيقول لك كل مرة خصهم تحيد حاجة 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 باش انه ترجع الشريعة. حيت الا جينا دابا نشوفوا، انا كنتفهم هذه الفكرة ديال انه تيكون التغيير بشوية بشوية، ولكن 20 عام راه بزاف. مثلا في المدونة ديال البداية ديال الالفينات وعاوتاني حتى لدابا عاد يتم واحد التغيير، كنظن بزاف مقارنة بالسعودية اللي كانت كتصيفط لنا بحال هاد الحياة هادو ولا مثلا كانت تمولهم، راهم دابا طق حيد طق حيد طق حيد طق حيد، ما كاين غير حيد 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 و major stuff. التغييرات تيكونوا كبيرين من واحد الدولة اللي اصلا كانت محيده واحد الحاجة شوية تتالاويها شوية تتالاوي هاد الحاجة. Let's be democratic. Let's put this thing to a vote. All for thinner limes, raise your hands. And all for thicker limes, raise your hands. Ah, there you go. That's a democracy in action. That's 2 votes against 2 votes. A perfect example of when democracy has failed. مقارنة بهنا تبقى تابع الخاطر. A crucifix in the bar. Ah, you are right. This is an easy one. Why wouldn't we have a crucifix in the bar? Because we're a bar. Giant wooden crucifix is a celebration of our heritage. Giant? Yeah. How big of a crucifix do you want? It should be the centerpiece of the whole room. I mean, it should dominate every conversation. That's gonna be terrifying! It should be terrifying. That's how you know God loves you. In the bar, scaring the customers and most Did you see that, Frank? حيت مثلا الا جينا نشوفوا كتلقى بلي انه كاينين الحياه، ها اللي تيقول لك حرب اهليه، ها اللي تيقول لك الرقاب، كاين اللي مهم من غير عاوتاني الاخرين اللي تيبدا يقول لك غا حيت واحد الشخص مثلا ما عندوش نفس الايديولوجي ولا شي حاجه، مثلا بحال اللي كان كيدوي على عصيد. اسمه عصيد، الله يجعل ليه السرطان في الدم وفي أمثاله من المرتدين. وهنا فين كان عاوتاني نرجع لواحد الفكرة بعدا باللي انه راه عندهم ساهله باش يكفروك، حيت انه الا جيتي تشوف غير كيفاش كانوا داروا الفايد، والفايد تنظن غا ولا قراني. يعني الا جينا غير الاختلافات ديال بحال هاد البلانات هادو، حيت انه اصلا بلا ما نمشيو للفكرة ديال مثلا الشيعة السنة المذاهب وبزاف ديال البلانات فين تيكونوا الاختلافات وتتنوض guerre بيناتهم، وغاجي دابا مثلا الواحد اللي مثلا في نفس هاد القنت هذا وكيجي مثلا هو اقتنع باللي انه هذه هي الطريقة ديالو وباغي يولي مثلا قراني، وتيجي باللي انه تيشوف الاحاديث فيه بزاف ديال الحاجات اللي ما هماش، مثلا الا استدليتي من عند هذا الشخص واستدليتي بشي حاجة زوينة باش تنفعك في واحد الفكرة ديالك مثلا، فراه نفس داك الشخص كيعطي شي احاديث اخرين اللي ما مزيانينش. لا أتبع الألباني، لا زلت أقولها ولن أتبعه حتى ألقى الله هكذا وزيد نطح الحيط. هادو لا علاقة لهم بكلية الشريعة ولا علاقة لهم بالدراسات الإسلامية، هادو راه يعني جماعة سلفية، هذه خارجة عن هادو دولة وسط دولة. الشباب ما تنجرش، الشباب ما تجرش معاهم. وداكشي علاش كنظن كانت ناضت بين الفيد وهاد الاخرين. فمثلا الا كان غير اختلاف بحال هكا وكتقول لي هادو مثلا خاصهم freedom of speech، وهنا فين كنرجعوا للفكرة ديال انهم انت كتعطيهم freedom of speech. انا مثلا كنت نقول هاني بنادم ما حد ما تهدي لا تحريض لا والو، هاني freedom of speech، ولكن فاش كيقولوا بحال هاد البلانات هادو وما كيكونوش واحد التحركات فهمتي ديال انه حيت تيدير واحد الشخص تحريض، فكنظن هنا كاين اشكال. وكنرجع لل plan ديال الراب حيت انه so disappointed صراحة، وكنظن عرفتي شنو المشكل، هادو اللي ما فاهمينش كيقولوا، كنظن حيت راه هذا هو تنقول باللي الحشيش كيكلخ، اللي كيكمل الحشيش دابا يحبسو. غنجيكم من الاخر، حيت راه ما يمكنش ليا انه تجي وكواحد في industry ديال الراب اللي شاف مثلا في موازين شحال بنادم تيدابز باش ال rappers يطلعوا الموازين، مثلا باش تطلع البيج ولا باش تطلع سميتو، كانت تخسر الهضرة. حلمنا بالراب بحال الميريكان، كليبات القحاب الحديد والصرف ديما خاصو يبان، ما كناش عارفين باللي لو وصلنا للرباع غنوليو حتى حنا ولاد القحاب عيني اللي باقي بان. او كانت الهضرة ديال انه كان شي واحد كيدير ضد حيت انه ما عندوش مع الراب وتيجي الراب شي حاجة موسخه وما مزياناش وفيها تخسر الهضرة، even though راه في الملحون ولا في شي اغاني اخرين مغربية راه كانت تخسر الهضرة. ولكن هنا فين تيجي عاوتاني داك ال hypocrisy ديال بنادم، يعني ديما كيبقى يكون واحد ال cycle ديال بنادم تيعاود الحاجة، ها هي كاينه في دوك الحاجات الاخرين مثلا ممثلين ولا مغنيين، وفي هاد الافلام ديالهم حتى هما غيقدروا يدوز لقطات اللي مثلا واحد اخر يقول لك هذا الشيء ما خصوش يدوز وكذا، ولكن هذاك تيجي تيقول لك ولا freedom of speech وكذا، ولكن هذاك عاوتاني يجي ويقول لك لا ما خصش يكون الراب، even though كان يلاه كيدابز على ال freedom of speech في الافلام وكذا. مثلا الا جينا عند الملحة والسكر، chérie سعاد وصافي صافي ضحك ضحك. انا خديت على شانك. تعالي يا غزال، احضني يا غزال. وكانت تبان skirt مينيه ال camera movement ديال باديه من ال legs وهي غادا طالعه حتى الفوق وداز في ال TV عادي. There is a lot of things دازو بحال هكا. اهلا وكي جاتك هذه المفاجاة في ال TV اللي كيخلص بنادم فيه ال taxes. دابا نفس الحاجة، والمشكلة ما كاينش حتى في ال TV ولا شي حاجة، كاين في يوتيوب. وما حدناش بنا هادشي ديال الافلام والبلانات. مؤخرا نيت فهمتي في القريب الغير العاجل اللي فات، القريب العاجل بغيت نديرها بالضبط. المهم هاد ال plan هذا ديال اللي عقلتو على باسو، عقلتو على نايضه فهمتي، وكاينين بزاف ديال ال views وبنادم باغي داكشي وتيقول لك علاش ما كانش في ال TV. انا ما عرفتش مثلا واش هو كان اصلا دفع داكشي لل TV ولا غير اختار هو يوتيوب باش يكون عنده واحد ال margins ديال ال freedom اكثر ولا ما نعرف. ولكن بنادم كيفاش take هذيك الفكرة هو انه بحال هادشي ما كيدوش في ال TV وناري هادشي فهمتي يقدد خونا يتشد ناري هادشي، وهادشي في يوتيوب، هادشي كاع ماشي في ال TV، وبنادم مازال عنده داك الفكرة هكاك. وشنو اللي خلاه اصلا لنفترض انه هذا مثلا يقد كاع الا مثلا هو بغى يدوز في ال TV وما قبلوش ولا شي حاجة، شنو اللي خلاه اصلا انه ما يتقبلش في ال TV؟ راه غير بحال ديك الفكرة اللي حلينا، داك الباب اللي حل بنادم بحال هكاك ديال انه مثلا فيها السكر وما بغاتش تموت ولا ما عرف شنو، ولا شي movies ولا فيها شي لقطة ولا شي حاجة، ولا مثلا ديال الشيخه ولا ما عرف شنو، وبنادم ناض outrage ولا this. راه نفس داك الباب اللي تحل وحليتو ديال انه الحاجة ما تبقاش تكون بحال هكاك، راه نفسها المسطره اللي غيتبع داك الشخص اخر اللي مثلا ما باغيش هذاك مثلا ديال الموضوع اللي دوا عليه بس ولا شي حاجة. يعني راه انت كتحل داك الباب لواحد اخر في حاجتك اللي انت باغي. ومشكلة صراحة، حيت كما قلنا عاوتاني هذا نيت ديال باسو، ها هما تيقولوا ناري غادي تسد هادي، وفاش كيدير مثلا قرعه الشراب مثلا تيلعب زعما داك الدور ديال داك ال caractère، وحنا اصلا الا كاع ما لعبش ال caractère وكان كيشرب بصح مالك انت في هذا الشيء. دابا هما الناس ال caractère كامل ديال واحد كيدير الاختلاس المال العام عنده هين مقارنة انه تحط ليه قرعه الشراب قدامه. راه هادي تتبين شحال بنادم ولا okay مع شي حاجات وحاجات اخرين لا. حيت بنفس هذه الفكرة هذه دابا تفكرت واحد اللحية اللي كان كيقول لك كاينين شي وحدين اللي متابعين وكذا وها وكيجيو يصليو، مقارنة قال لك باللي انت مثلا اللي كتنتقدو وكتقول ليه انت كتشفر ليا في المال العام ما كتجيش تصلي. يعني بحال بطريقة غير مباشرة انه هذاك اللي كيدير الاختلاس المال العام وكذا وكذا في الاخير راه كيصلي، غاشفر وصلي هانيه. مسؤولين من المستوى العالي في الدولة، هادو اللي كيقول لك الدولة لا رزقنا وظلمونا، الله الذي لا رب سواه السي كمال. الا كيجي يصلي التراويح مور صلاة المغرب تيصليو الناس، كيجي كيشد الصف الاول وكيصلي العشاء وكيصلي التراويح وكيمشي وكيجي مع 3:30 وتيبقى يصلي التراويح ديال الفجر ويصلي الفجر ويتسحر في الجامع ويجلس حتى تشرق الشمس عاد تيخرج. وانت اللي الدولة كترزقك راك جالس في راس الزنقة. ايوا على الاقل هذاك الا دار الخايب راه تيدير الزوين، انت دير الخايب وما ديرش الزوين وكتهضر من الفوق. يا الله، المشكلة منك انت اللي كتشفر وكتناك وما كتصليش. problème صراحة. عاد كنرجعوا للفكرة عاوتاني، واحد الحاجة اللي كنت غادي ننسى هما الصحافة اللي زعما حتى هما خصهم يكونوا على دراية في هذا ال plan ديال freedom of speech وكذا، ولكن كيجيني انا حتى هي leaning لواحد الجهة، plan ديال ال buzz ديال انه خلي بنادم يسمع داكشي اللي بغا، بوستات قبل اصلا ما يكون حتى شي تحرك ولا شي حاجة على دوك ديال الكواليس، بوستات وتتشوف ال comments. I think داك ال post كان دار اكثر من اي post اخر بوستاوه، وزعما هادو راه جريدة الكترونية كبيرة، زعما اقصى العقوبات الخ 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 ديال ال comments. وهادشي كاع ما كنشوفو في ال plan ديال الاختلاس العام، بنادم فاش كيتشاد ولا بنادم تعدى على شي حد كريسه. والمشكلة هي انه بعض المرات اللي تيكونوا مثلا صحفيين كوجه ماشي كجريده الكترونية، كاشخاص اللي مثلا بعض المرات تيدويو وتيقول لك خاص تحبس تيك توك، خاص هادي. وعاوتاني هاد الناس هادو ما فهمتش انا، الا كنتي كتظن باللي هادي something اللي خاصك تفايتي for، فراك automatically كتسد انت الحريات ديالك الفردية حتى انت اصاحبي. راه ما فهمتش واش واقيلا كلشي تيدخل للدومينات ما فاهم والو واقيلا في هذا المغرب هذا. انا بان ليا حيت راه ما يمكنش، وبنادم حتى هو اللي في ال domaine اصاحبي، rappers ومثلا صحافة، تنظن هما اللي top في top ديال هادشي ديال freedom of speech، حيت هما كيستغلوا داك freedom of speech باش يديروا ديك الخدمة ديالهم. الخدمة ديالهم مبنية على freedom of speech. Freedom of speech doesn't exist, they don't literally. راه ما يمكنش والله ما يمكن. فنرجعوا للفكرة اللي كنت ندوي عليها، فمثلا ال rappers ديما كانوا كيدويو على هذا الشيء، ونفس عاوتاني الحاجة باش يدوزوا في الراديو، ونفس الحاجة عاوتاني باش يقولوا حاجات اللي باغيين يقولوا. ومؤخرا نيت كنت شفت يوسف ما عرفتش 45 ولا 46 كانت شد في ال lyrics، كان شي حاجة انا كان يسحبني هو اللي قال هذاك الشيء، ساعة صدق غير شي حد اللي معاه في داك ال song، وفي ال lyrics ديالو قال شي حاجات على القاصرات ياك. انا صراحة الا جينا نشوفو هنا جاتني شوية في شكل. علاش جاني انا في شكل؟ هو انه مثلا حيت راه field rap كامل، industry كاملة راه عامرة غاب بسميتو I did this to this، راه درت هكا الفلان، راه شديتو سلختو، راه قتلت، affiliated with gangs، كنضرب كنكمي كناكل كندير كلشي كنديرهم على 16. ولكن علاش تظن بلي ما كيتشدوش؟ حيت انه مثلا فاش كتجي لهذا ال plan هذا راه داخل في ال art، فكرة ديال انه it's fiction، انا سيدي غير كنكتب، شكون اللي قال لك انا درت هذا الشيء؟ كل واحد باش غادي يجي، كل مثلا يقول لك كيفاش انتربريتيتي هذه الفكرة هذه، انا سيدي فكرت فيها بهذه الطريقة هذه، حنيت به هكا. ولا مثلا هذا الشيء اللي كنشوف في society، نفس ال plan اللي كيكون في سيريات ولا في افلام ولا any type of هذا ال entertainment industry ولا شي حاجة. Hi, I'm Saul Goodman. Did you know that you have rights? The Constitution says you do, and so do I. I believe that until proven guilty, every man, woman, and child in this country is innocent. فمثلا الا كان هذا ال plan هذا كيطبق، ما يمكنش كانها تمشي على هذيك الحاجة، حيت خصك دليل. حيت بطبيعة الحال في الاخر فاش كندويو على هذا الشيء راه يقد يكون بنادم تيدير ديك الحاجات بصح وتيكتب ديك الحاجات بصح، ولكن كيخصك دليل. وعاوتاني راه كاين واحد الحاجة ديال انه كاين ال influence، راه ما تنكتبوش هذه الفكرة ديال ما كاينش ال influence، لا من في الراب لا اما في اي حاجة. ولكن الحاجة المهمة هي انه انت ما تخليش مثلا ولادك مثلا يسمعوا لديك الحاجه. داكشي علاش كاين censored versions of دوك ال albums ولا ال music ولا كذا. فاش نرجعوا للفكرة ديال انه خاص دليل، نفس الفكرة ديال مثلا investigator مثلا كي investigate شي plan، ومثلا خصو يتبع المسطره باش يلقى دليل، حيت الا ما لقاش دليل بديك الطريقة ومشى تبع شي طريقه اخرى، فمثلا في المحكمة غيقولوا ليه هادشي ما هواش، واخا فهمتي داك الدليل كيبين بلي داك الشخص دارو. فهذا الفكرة اللي بغيت نوصل ديال انه مثلا بحال دابا ام في ياماتو مع مو ولا مع ال ex ديالو، وكانت في ال cover كاع كتبان في ال cover وكذا، فكنظن باللي هذاك الشيء fiction، نفس ال plan ديال ال movie ولا الافلام. وعاوتاني نفس ال plan مثلا في دابا Young Thug، ال plan ديالو مشدود. علاش؟ حيت انه مثلا كان كيقول هادشي وكان affiliated معاه بصح نيت، وكان تيقول شي بلانات نيت، وبنادم تيسمع داك الشيء وغادي يمشي يقلب على دليل. سير build ال case ديالك مزيانه وجمعها وجيبها ليا ودي بنادم جمعها. And yes, he speaks about killing 12 and people being shot and drugs and drive-by shootings. These are the words that he rhymed. This isn't a ballad or a book. These are phrases in a song. And whatever the listener takes from it, you will learn that's what the song means. This is art. This is freedom of speech. ولكن هنا فين كنرجعوا للفكرة ديال انه مثلا واحد في fiction ولا في بلانات بحال هكا اللي حنا ما عرفناش واش يقد يدير ديك الحاجة ولا لا، ولا مثلا تيشوفها غير في society، ولا مثلا بغى يدير هاد الفكرة باش يشوفها ويفهموا الناس الاخرين بلي انها ما بلانش مثلا، who knows. انا ما عرفتش، انا ما كنعرفش هادشي ديال ال art. ولكن واحد مثلا اللحية تيجيوك نيشان وتيبغيو يبينوا لك بلي انه خاص ال plan يبقى ديال انه زواج القاصرات، فكنظن بلي انه it's a problem ديال انه بنادم اللي normalize هذاك الشيء. كاملين عارفين ال memes ولا عارفين بنادم اللي كتسمع ال jokes، ولا بنادم تيبقى يقول داكشي اللي طاري في الواقع ديال انه كيكونوا بنادم مواطر في جواه الليسيات وفي جواه المدارس وكذا. فاحنا عارفين هادشي، كلشي تيقول هادشي ياك. March on City Hall and bring whatever guest you want, regardless of age or whatever restriction the government puts on our expression of beauty. Well, you better believe I'll be there. I know you'll be there. Bring your kid. You have kids? Yes, of course, of course. Bring them. دابا حنا الا كاملين كنتفقوا بلي انه under age ما خصهاش يطيح معها واحد كبير، ولا العكس حتى هو ديال دري under age يطيح معها شي وحده كبيرة، فشكون اللي كيبغي يكون ضد هذه الفكرة؟ عاوتاني نرجعوا ليها الحياة. زعما هذه خصها شي تفكير، ما تحتاجش. فهادشي ديال المدونة كانوا نايضين بنادم. دابا بنادم تتقول ليه علاش وحده under age خصها تتزوج، automatically تيجي وتيبعث يعطيك الاجوبة ديال واش وحده كابره في الصهد، واش وحده كابره في المدينة، وحده كابره في altitude ديال الجبل تحت 4000 كيلومتر. زواج القاصرات ما فيش مشكل. لا، ملي كنقول زواج القاصرات ما فيش مشكل، شنو كتقصدوا بزواج القاصرات ما فيش مشكل؟ لا مهم، راه مهم هذه المسالة. بنت عندها 14 عام ديال الدار البيضاء، بنت عندها 14 عام ديال الجبل، بنت عندها 14 عام في الصحراء. What's that? Say that again. What? What the hell are you talking about? What? What is going on? الارث قبل الاسلام. ما الا بغينا نسميو، الا بغينا نسميو غير الاتحاد الانثى قبل الاسلام. لا، ما كانش. كانت في الجاهلية. سيدي. علاش ضحكتي واحد الضحكة؟ كانت لا، حيت كتقول لي العبد ديال الناس. عندك واحد الجمهور كتاثر عليه بالضحكه باش كتريل. لا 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 لا. خويا اهلا من الاخر باش نعرفوا فين غادي، ما ديك دخله وخارجه راه ما مسلكاش. وكاين اللي كيجيك من الاخر كاع تيقول لك ضد الفكرة ديال انه تجريم زواج القاصرات وصافي، راه باينة. دابا بنادم عنده اربعة العيالات ومازال طامع under age. وعلاش هنا ما ناضوش هاد الجمعيات هادو؟ حيت هاد ال situation اللي كانت طرات ديال هاد يوسف كانوا جمعيات اللي ناضوا ضده. علاش ما ناضوش ضد هادو؟ بغاو من هاد الناس عدم تزويج الطفلات، بل تجريم تزويج الطفلات. شنو هما الطفلات؟ الطفلات هما البنات اللي عندهم قل من 18 عام، يعني ولا 16 عام طفله، ولا 17 عام طفله، ولا 18 عام طفل. ماشي بغاو المنع، بغاو التجريم، بمعنى انه انت ولدتي ديك البنية وكبرتيها وقريتيها وداويتيها، وجا واحد الولد بغاها وبغاتو وباقي ما كملش الوقت، الا زوجتيها تمشي للحبس. قال لك اسيدي واش بغيتو تخرجوها من المدرسة وتزوجوها؟ اولا وقبل كل شيء انا لم ادعو الى تزويج القاصرات. What did he say? احنا قلنا البنات يقراو سيدي مبارك مسعود، ولكن كتكون حالات، وهذا الشيء اللي راعى المشرع الى حد الان، البنت من بعد 16 عام، قبل 16 عام سيدي ماشي مشكل، واخا حنا قلنا قبل 16 عام. هنا فين تنقول لكم it's uneven field بزاف كاع، خاص تغير. وهي كتقول لا، وراه هذا الحديث هذا راه شوية مختلف على هذا الشيء ديال العلم التجريبي اللي وصل ليه العلم الان. باش نجيك من الاخر، والملك نصره الله تيقول بزاف ديال الخطابات ديالو انه خاص يكون تغيير. فهل يقبل العقل السليم ان يكون جزاء الجهاد والحصول على عدد من الحور العين؟ وهل يقبل المنطق بأن من يستمع إلى الموسيقى ستبلعه الأرض وغيرها من الأكاذيب؟ إن الإرهابيين والمتشددين يستعملون كل الوسائل لإقناع الشباب بالانضمام إليهم ولضرب المجتمعات المتشبعة بقيم الحرية والانفتاح والتسامح. واخا قال انه لا احلل ما حرمه الله، ولكن راه كيامن بالحريات الفرديه. السيد توفيق حازب الملقب ببيج، فنان مطرب موسيقى الراب. ولكن الحياه راه ما كيفهموهاش. دابا المشكل الا كنا ال rappers كيتكيفوا الجوانات حتى دماغهم ما خدامش، ما عرفت الحياه شنو تيتكيفوا. حيت اللي كيعطي بحال واحد الجواب بحال هذا ديال انه واحد كيقول ليه واش مراه ما تكونش قضيه، وتيقول ليه واه راه هذيك المراه نفسها راه غادي تنعس مع 10، راه ما يمكنش، والله ما يمكن. الكائن البشري اللي عنده القدره يدخل لك لجسمك ويدير عمليه جراحيه ويدير فيك اللي بغيتي، هاد المراه هذه قادره تصاوب تليفون، واحد في ميريكان كيهضر مع واحد في سوق الاربعاء، كيفاش دايزه ديك الدبدبه، كيفاش هذا، وملي غنجيب لها جوج الناس مدابزين على الحدود ولا الزرب ما يمكنش تحكم. وهي حتى المراه حتى المراه قادره تنعس مع 10 رجاله في نهار واحد وما عندهاش المشكل وما تعياش. واش بالك؟ What is going on? But somewhere our wires got crossed. I'm so sick of these people. You know. المهم انا هذا الفيديو هذا غير بغيت ندوي حيت جاني هذا الشيء شويه في شكل وما كاينش واحد ال pushback، حيت هذا هو عاوتاني واحد من المشاكل اللي حتى انا نسيت كاع حتى دابا تفكرت سبحان الله وانا كنت غادي نكمل الفيديو وانا تفكرت الفكره ديال انه كاينين بزاف ديال الناس اللي مثلا ها انا مثلا تنعطي هذه الفكره ديالي، وكاينين بزاف اللي عندهم هذه الفكره ولكن ما كيدويش عليها في ال open، حيت بطبيعه الحال يا اما كيخاف من الحياه يا اما كيخاف من التابعين ديال الحياه. وانا فين كتشوف انه مثلا تيعطي فكره ديالو ولا مثلا تيدير شي حاجه creative مثلا بحال هذوك وكيطرب لانا والحياه تيقولوا ما كفس وما كيتشدوش، ف automatically تيخاف وما غاديش يدوي على هذه الحاجه هذه، حيت كما قلنا وشفنا عاوتاني غير ال plan ديال الفايد اللي حتى هو غا قراني ودغيا كفروه وتيشبعوا فيه سبان وكذا، وبسبب هاد الافكار وبسبب هاد النوع تيخرجوا تيخليو المغرب. فكنظن اللي قرا كيخرج. هرب يا معلم، هرب، عفط عفط عفط، ما تشوفش من وراك. قربت نكمل الفيديو ومازال ما عرفتش شنو السبب اللي غادي يمشي عليه داك الفيديو ديال الكواليس، حيت الا كان مثلا اللباس، فمثلا في هذا ال plan ديال اللباس تنظن باللي انه ما كاينش شي حاجه اللي كتقول ديال انه المينيه ولا شي حاجه، واصلا حنا عندنا البحوره تيكون فيه دراري وبنات وكيكونوا لابسين deux pièces ولا whatever. فكنظن بلي انه في القانون الا مثلا انت مشيتي ودويتي مع شي وحده راه بطبيعه الحال غادي تمشي تشد حيت انه تحرشي بها ولا شي حاجه. دابا حنا دابا تنظن انا بعض المرات تنقول كنوحلوا غير مع هذوك اللي مثلا واقيلا في شي دوار ما مولفينش يشوفوا شي حاجات بحال هكاك كينوضوا تيبداو يدويو. فمثلا دابا الا مشيتي بهذه الفكره ديال انه غدير شي حاجه ضد هذا اللباس هذا، فبطبيعه الحال راه غادي يطرف في الواقع حتى هو ديال انه بنادم يبدا يدير شي حاجات، مثلا بحال الا عقلنا واحد في طنجه ولا مارتيل ولا مول العرايش، المهم شي جهه في دوك الجوايه ديال شي حد كان هز الصايه ديال شي وحده وضربها اللور وكان صور الفيديو راه كانت تشد. فمثلا دابا ما يمكنش لك تعطيني انا هذه الفكره هذه ديال انه بنادم يدخل سوق راسو فاش يشوف شي حاجه بحال هكاك، وفي نفس الوقت هنا وغادي ينوض وغادي يقولوا خاصها تشد مثلا على هذه الحاجه، ولا مثلا كاين شي حاجه اخرى من غير هذه. نمشيو عاوتاني بهذه الفكره هذه ديال شنو كاين هنا من غير الصايع. OK شنو كان؟ بنادم تيدوي، ما تعانقوا ما تباوسوا، بنادم دوا السلام سلم، الفكره ديالك الفكره ديالي صافي. وكيفاش انت مثلا اللي كيعطي incentives باش انه بنادم يولد، كيفاش تبغي بنادم يتزوج؟ حيت عاوتاني هذا ال problème هذا عاوتاني ديال انه كتعطي incentives ديال انه بنادم يبدا يولد without educating داك ال type of people ديال انه بدا يدخل سوق راسو. واصلا داك ال type of people اللي كان كيولد بلا incentive اصلا كانت عنده الفكره ديال انه كيتولد برزقه، وانت دابا literally تيتولد برزقه ديال انه انت كتعطي داك الرزق، ومازال هو ما بدلش الفكره ديالو ديال انه كيفاش مثلا يقد دوك الفلوس ما غاديش يطلع بهم الدري، غادي يطلع مكفس، وهذاك ال parents هما اللي غادي يديروا مثلا شي حاجه. فهنا كاين اشكال خاص بعدا يتقادوا هاد الحاجات عاد كدوز لل next step. فهادو كامل المشاكل وما نعرف، انا ما بقيتش عارف والو، انا تنخربق وانا احمق وانا كنت نضحك وانا ما تنعرف والو. غادي نسالي من هنا اخوتي الله يعاون. It's like it's not only do you have to worship him, you want everybody to. It's like I like lobster. Do I go around pushing lobster on people? Do I say you must like lobsters? Eat lobster. It's good. It's good. It's not only where you live. You go to Africa. You travel all over the world. Get to eat lobster. Have some more lobster. It's good. I don't really think we want you to have lobster.